عسلامة. مرحبا بكم. اليوم باش نبداو في الدرس الكومبلكس. جوست حبيت نعمل un petit rappel de cours ce qui concerne les nombres complexes. نعرفوا أن عندنا un nombre complexe il s'écrit sous la forme z égale à x plus y avec x un réel et y aussi. X, on l'appelle la partie réelle de z. Et l'y s'appelle la partie imaginaire de z. Juste remarque. Z est réel si sa partie imaginaire égale à 0. On peut écrire aussi imaginaire de z égale à 0. Ça, c'est la première remarque. La deuxième remarque. Z est imaginaire si sa partie réelle, c'est-à-dire x, égale 0. On peut écrire aussi réel de z égale 0. Cette forme du nombre complexe, qui est égale à x plus y, elle s'appelle forme algébrique ou forme cartésienne. C'est bon pour la définition, je pense. En second lieu, je vais faire ce qu'on appelle le conjugué d'un nombre complexe. Oh, comment ça se fait? Ok. D'un nombre complexe. On le définit, le conjugué, on définit son conjugué par z égale x moins y. Vous avez vu la notation du nombre du conjugué. On le note z bar. قولوا له z bar.
أه... فما كيستيون لينا أبو بكر قالت لي مسيو هذه قريناها اليوم. أي الكونجوغي شفنا لي بروبريتي اليوم. كمل. باهي. une des propriétés z plus z bar. Z c'est quoi? هو x plus y. Le z bar. X moins y. Si je vais la somme, qu'est-ce que je vais le trouver? On simplifie par moins y plus y, on retrouve 2x. C'est-à-dire 2 fois le réel de z. La deuxième propriété, z moins z bar, qui est égal à x plus iy moins x moins iy. Juste un petit rappel, مش في طول برشا. حاول. Moins x plus iy. On simplifie par x moins x. Je trouve 2 fois iy, c'est-à-dire 2i partie imaginaire de z. Et la troisième propriété du conjugué, z fois z bar. X plus y fois x moins iy. C'est un produit remarquable, a plus b facteur de a moins b, qui est égal x carré moins iy, le tout carré, qui est égal à x carré. Y carré égale à moins 1, donc avec le moins, ça devient plus y carré. Ça, c'est z fois z bar. Ça, c'est quelques propriétés du conjugué. Il y a d'autres propriétés du conjugué qu'on peut les utiliser. Le conjugué de z fois z prime de tout bar. C'est le conjugué de z fois le conjugué de z prime. Les plus utilisés. Hein. Z sur z prime sont conjugués. Ça nous donne conjugué de z sur conjugué de z prime. Le conjugué de z à la puissance n, il nous donne conjugué de z de tout à la puissance n. Ces propriétés, on peut les utiliser pour l'ensemble des points, etc. Qu'on va voir après. C'est bon? Oui, يا نورهان شوفك تحط في الكيستيون ما فهمتكش. ده تو مش نعمل la troisième partie, ce qu'on appelle module. Module d'un nombre complexe.
Ça, c'est عنوان الفقرة paragraphe. Si Z égale X plus Y, on appelle module de Z qu'on note Z qui est la valeur absolue. Le réel positif tel que module de Z O égale à X carré plus Y carré. Dès le module. C'est une définition. Hein. Bon, juste عملت الرابيل على شنو هو؟ على الكونجوجي وعلى الموديول. هذا كله باش نخدم به الاكزرسيس 1. نكمل نخدم به الاكزرسيس 1 وبعد نمشي للاكزرسيس 2 اللي فيه لافيكس تاع فيكتور مش تو هذاك. اوكي نبدا سيدي. Ben, l'exercice 1, il nous a dit, la première question, déterminer la forme algébrique de chacun des nombres complexes suivants. Le Z0 égale à 3i plus 1 sur i moins 2. Z0 égale 3i plus 1 sur i moins 2. أنا عندي un problème في هذه الفورمة الجبريك في هذه. Donc ce qu'on va faire, on va multiplier ce quotient par son conjugué. Le conjugué de i, c'est moins i. Si on multiplie au nominateur, on multiplie aussi au dénominateur, on multiplie au nominateur. Ensuite, qu'est-ce qu'on va trouver? 3i plus 1 fois moins i égale à moins i. Le dénominateur, i fois moins i, ça me donne moins 1, avec le moins ça donne 1, donc c'est pas la peine d'écrire sur 1. Moins 2, puis on calcule. Z0, la partie réelle, c'est moins 2, 3i moins i, ça vous donne plus 2i. Ça, c'est le premier exemple. C'est Z0. Z1. Z1 qui est égal à 1 plus i, le tout carré. Qui est égal, c'est un produit remarquable, a plus b au carré, tatini a carré, plus 2ab, plus 2i, plus i au carré. 1 plus 2i, i au carré égale à moins 1. Simplification, ça fait 2i. C'est bon, je vais y terminer. Le troisième. Z2. Qui est égal à 1 moins 2i, le tout carré. Qui est égal, c'est un produit remarquable aussi. 1 moins 2ab, 2 fois 1 fois 2i.
ça fait 4i plus 2i le tout carré. Je vais l'écrire, puis on va calculer. 1 moins 4i, 2i au carré, ça fait moins 4. Car i carré égale moins 1, ou 2 au carré égale 4. Voilà, donc calcul partie réelle. 1 moins 4, ça fait moins 3, moins 4i. هذايا Z2. Z1 و Z2 كيف produit remarquable. Juste تو بعد باش نعملوا الكوسيون. Un autre type. Z3 qui est égal à 1 sur 3 plus 2i. Le problème ici, i موجود في الدينوميناتور. باش نحي الدينوميناتور معناتها الاي on va multiplier par 3 moins 2i par son conjugué فوق l'autre 3 moins 2i. باهي اش تعطيني الفوق 1 fois 3 moins 2i 3 moins 2i dénominateur اش يعطيني هذه لا فورم a plus b fois a moins b اللي هو برودوي ريماركابل a carré moins b carré مي قلنا هذا نضربوه في الكونجوغي نتاعو تعطيني نورمال بارتي ريال او كاري معناتها اكس كاري اللي هي 3 او كاري بلس 2 او كاري ما دورينافون البارتي هذيك الدينوميناتور نجم نحسبها ديريكت 3 au carré ça fait 9 ou 2 carré ça fait 4 4 et 9 ça fait 13 والفوق 3 moins 2i وبعد juste نقسمها على 2 parties 3 sur 13 partie réelle moins 2 sur 13 i هذه Z3 به بعد حتى كمل Z4 لهنا ميسالش ضغط Z4 عطينا باقي كوسيون اما هنا الكوسيون عطيت فيه الايماجينير الفوق واللوطر دونك تعطيني 1 plus 2i sur 2 moins 3i كالعادة باش نضرب في الكونجوغي نتاع الدينوميناتور اللي هو 2 plus 3i au dénominateur في نفس العدد نضرب الفوق 2 plus 3i. بالنسبة للدينوميناتور on peut calculer directement x carré plus y carré 2 carré قداش 4 و 3 carré ça fait 13 عطا نكتبها لك 4 plus 9 اللي هي بعد شوية تعطيني 13 بالنسبة للنوميناتور باش نعمل ديفلوبمون سامبل 2 fois 1 ça fait 2 2 fois 3 1 fois 3i تعطيني 3i 2i fois 2 plus 4i بعد 2i fois 3i 2 fois 3 تعطيني 6 و i fois i تعطيني i carré اللي هي moins 1 donc 6 fois moins 1 تعطيني moins 6 نحسب تو الدينوميناتور هو 13 الفوق ش عندي 2 moins 6 moins 4 3i plus 4i plus 7i وبعد نقسم الكوسيون moins 4 sur 13 plus 7 sur 13i هذايا الفورمة الجبريك بتاع كل واحدة سي بون الفورمة الجبريك جو بونس به تو يظل لي باش نتعدى الدوزيام كيستيون الدوزيام كيستيون اش قال لي قال يعطيني الموديول déterminer le module de chacun des nombres complexes suivants. On va déterminer le module du Z0. Le module 3i moins 2. Côté démarrage, باش نبدا بشويه بشويه الموديول وبعد فما حسابات نولي نحسبهم ديريكت. باهي الموديل كيفاش نحسبو راسين بارتي ريال شكوني موان 2 au carré plus partie imaginaire
3 au carré. نحسبها ديريكت. موان 2 au carré 4 و 3 au carré 9. الرصين بتاعها تعطيني رصين دو 13. هذا هي الموديول الأولانية. الثانية تو. الموديول تاع شكون؟ 2 plus i au carré. 2 plus i au carré. هي أنا كي نجي نحسبها فما اون بروبريتي نتاع الموديول. هي اش نعمل؟ نعمل الموديول تاع شكون؟ تاع 2 plus i le tout au carré. كيما عملنا من قبيل الكونجوغي فما في الموديول عندي نفس البروبريتي. دو سكوند يا اسمع خلينا نشوف. باهي يا اسمع بالله حل الميكرو نتاعك. وي اسمع سي بون. الو. الو. وي اسمع الموديول شنو فيه المشكلة؟ ما فهمتش الراسين شنو يكتبوا فيه بالضبط، شنو معناها ليماجين بارتي ريال وكاريبس بارتي ايماجيني، ما فهمتش مليح. هي ديفينيسيون. نرجع لك للديفينيسيون هذه اللي عملنا فيها رابيل. الراسين تاع اكس كاري بلس y كاري هذاك الموديول. راسين بارتي ريال وكاري بلس بارتي ايماجينير وكاري. يعني اي كويسون بزيد يعطيه لي نطبق عليها كيك نلقى الموديول. تلقى الموديول اي. سي بون. فهمتك. ها. ماشي. باهي نكمل. الموديول نتاع الثانية تو. اش تعطيني؟ هنا استعملت اون بروبريتي نتاع الموديول. نعمل راسين وهذا الكاري البراني باش نحسب الموديول معناتها 2 كاري. هذه بارتي ريال وكاري بارتي ايماجينير وكاري. 2 carré, ça fait 4, ou 1 au carré, ça fait 1, plus 4, ça fait 5, racine de 5 au carré, fatini 5. C'est bon, ثانية. ثالث الموديول تاع 1 sur 5 plus 2i. هذه عندنا une autre propriété. عندنا une autre propriété نعطي 1 sur le module de 5 plus 2i.
qui est égal à 1 sur racine partie réelle au carré 25 plus 2 au carré ça fait 4 تعطيني 1 sur racine de 29 اللي هي مخليش racine l'autre تعطيني racine de 29 sur 9 هذه هي Z2 Z3 معناتها الرابعة le module de 2 moins I sur le module de 3 plus I تعطيني باش نقسم هنا فما une autre propriété module de Z sur Z prime تعطيني module de Z معناتها module نتاع الفوقاني module de 2 moins I sur le module de 3 plus I وبعد نحسب كل موديول وحده فوقانية 2 au carré plus 1 au carré نحسبها ديريكت 5 l'autre 3 au carré plus 1 au carré 3 au carré ça fait 9 ou 1 au carré 1 plus 9 ça fait 10 racine de 5 sur racine de 10 تعطيني 1 sur racine de 2 كان تحب عملت simplification برacine de 5 خاطر هذه racine de 5 fois racine de 2 racine de 10 وبعد نضرب في racine de 2 تولي لي racine de 2 sur 2 c'est bon باهي باهي نكمل تو زد 4 الاخرانية الموديول نتاعها هنا عندي موديول تاع شكون 1 plus I sur 2 moins I le tout au carré هنا عندي دو بروبريتي باش نستعملهم عندي بروبريتي نتاع هذه البيسونس 2 البيسونس كي خرجها لبرا وعندي بروبريتي نتاع الكوسيون دونك شتولي لي باش نعمل موديول دو 1 plus I au carré sur le module de 2 moins I حتى هو au carré الكاري هذايا قسمته على النوميناتور والدينوميناتور باهي بعد نحسب الموديول de 1 plus I شو يعطيني racine 1 au carré plus 1 au carré تعطيني racine de 2 واش تعملوا carré واللوط 2 au carré ou moins 1 au carré 2 au carré 4 moins 1 au carré ça fait 1 1 et 4 ça fait 5 منساش carré الكاري يمشي ناحية الراسين في الشيرتين دونك تقعد لي 2 sur 5 هذايا c'est le premier exercice proposé le premier exercice juste forme algébrique والموديول c'est bon باهي باش نمشي تو لل البارتي الثانية معناتها الاكزرسيس الثاني باش نعمل الاكزرسيس الثاني باش نرجع نعمل رابيل دو كور باش نعطي اون دوتر ديفينيسيون باهي هنا من قبيل كي يظهر لي عند الحق خاص نسيت الراسين هنا في الرابيل دو كور نسيت هذه باهي باش نحكي تو نهبط ناخذ باج جديدة باش نحكي على ce qu'on appelle représentation géométrique
représentation géométrique d'un nombre complexe. باهي الريبريزونتاسيون شو باش نعمل انا؟ باش ناخذ ان روبير. الروبير باش نسميه او يو في. باهي علاش سميتو او يو في؟ مو نسميه او اي جي. الاي على خاطر نومبر كومبلكس، تخافوا لا تصير شي كونفيزيون بيناتهم، دونك بعدنا على هذيك ولينا نسميه او يو في. باهي كي ناخذ ان نومبر كومبلكس زد اللي هو في x plus y, on va lui associer le point M de coordonnées XY. باش نعمل لك ان روبير صغير باش تنجم تتبعني. معناتها انا كي ناخذ هنا روبير ناخذ ان بوان ام لي كوردوني نتاعو اكس y. هذا كوتي كوردوني هكا ولا هذا الاكس وهذا اليكريك. هذاك البوان ام يتسمى ام سابيل image de Z. وZ يتسمى la fixe de M. La fixe de M, النوتاسيون نتاعو عندنا دو نوتاسيون بوسيبل. يا فما شكون يكتب لك اف دو ام وفما شكون يكتب زد ام. هذا ايش معناتها؟ معناتها ريبريزونتاسيون دان نومبر كومبلكس في البلان. معناتها في بلاصه ما نعمل ابسيس اوردوني نولي نكتب جوست زد ام اللي هي لا فيكس تسمى. باهي هذه حاجه اخرى. وهذا او مثلا الفيكتور او ام الفيكتور la fixe du vecteur OM ZOM ولا نكتبوها كأفيكس نتاع OM. هي شنية؟ هي la fixe de M هي ZM. هذه واحدة. الثانية c'est le cas général. La fixe d'un vecteur AB هي ZB moins ZA. هذه la fixe d'un vecteur ZB moins ZA ou la fixe d'un vecteur alpha U هو alpha fois la fixe de U. هذه حاجة. جوست نثبت باش نبقى فيكس فورما جبريك اكسيتيرا. اوكي باهي هذا جوست رابيل دو كور. باش نرجع تو نبدا نخدم في الاكزرسيس. باهي اش قال يا سيدي في الاكزرسيس؟ On considère les points A de fixe ZA هو 1 moins 3i au carré و B هو 1 moins i و ZC هو le conjugué de 2 moins i de tout carré. La première question
قال لي montrer que ZA égale à -8 - 6i. ZA نعاود نكتبو la fixe de A هو 1 - 3i le tout carré. Produire remarquable. 1 au carré ça fait 1 moins 2ab 2 fois 1 fois 3i تعطيني 6i. بعد normalement باش نعمل plus 3i au carré puisque نعمل 3 au carré ça fait 9 و i au carré تعطيني moins 1 donc تعطيني moins 9. بعد 1 moins 9 ça fait moins 8 moins 6i. هذه ZA déjà demandé. ZC ZC هي شنية؟ le conjugué de 2 moins i au carré. Donc شنو نجم نعمل أنا؟ نجم نحسب puissance 2 بعد نعمل conjugué ولا نستعمل une propriété. propriété اللي هي باش تعمل conjugué de 2 moins i وبعد تعملو au carré. تنجم تحسب الميثود الأولى زادة مريقلة تلقى كيف. conjugué de 2 moins i شعطيني 2 plus i. الكونجوغي ديما البارتي ايماجينير نبدلها برك. البارتي ايماجينير برك. البارتي ريال تقعد كيما هي. وبعد نحسب البيسونس 2. باهي برودوي ريماركابل هذا 2 plus i au carré تعطيني 4 2 au carré plus 2ab 2 fois 2 fois i تعطيني 4i plus i au carré تعطيني moins 1. باهي بعد نحسب 4 moins 1 ça fait 3 plus 4i. هذايا la fixe de ZT. باهي نمشي للدوزيام كيستيون تو. نمشي للدوزيام كيستيون. قال déterminer la fixe du point D tel que A, B, C, D soit un parallélogramme. نعرفوا احنا في الدرس الفكتورات quand est-ce que A, B, C, D est un parallélogramme. معناتها الفكتور AB يقال الفكتور CD. هذا نحكي كوتي فيكتور. كي نحب نمشي نعملو لا فيكس معناتها لا فيكس دو AB يقال لا فيكس دو CD. لا فيكس دو AB كيفاش نحسبها؟ ZB moins ZA égale la fixe de CD ZD moins ZC. باهي بعد انا باش نلوش في الدي معناتها خلي زد دي وحدها هنا تعطيني زد بي موان زد ا نجيب بحدها الموان زد سي تولي بلوس زد سي يقال زد دي. زد بي قداش وباش تعوض معناتها جوست تعويض. زد بي هي ا موان زي موان زد ا. زد ا هاوتني بينت موان 8 موان 6 اي حاشي بالموان متاعها دونك تولي لي بلوس 8 بلوس 6 اي بلوس زد سي هاوتي مازلت كي بينت لهنا بلوس 3 بلوس 4 اي هذه هي زد دي. باهي نحسب تو واش نكتب زد دي من الاولى. لي ريال 1 plus 8 ça fait 11 11 plus 3 ça fait 12. هذا هما البارتي ريال. بارتي ايماجينير تو 6i plus 4i ça fait 10i 10i moins i plus 9i. اوكي كنا لوجنا لا فيكس نتاع زد دي. باهي هذه هي دوزيام كيستيون. هذه ما ننساش فما بروبريتي انا استعملتها دو فيكتور سون ايغو على خاطر عندهم نفس لا فيكس. شغلت باهي نكمل.
باهي، وين بقيت الباج؟ 2 secondes. 2 secondes. باهي، on reprend. باش نخدمو troisième question. Troisième question. On considère le nombre complexe z égale à x plus y avec x et y, ce sont des réels. و m est l'image de z. On considère le nombre grand z. ردوا بالك بتاخدوا بال z كبيرة و z صغيرة. Grand z هي x z moins 1 sur z moins 4i. La première question. قال لك donner la forme algébrique de grand z. باش نعاود ناخذ هذه le grand z. Grand z. راك نكتبها ماجيسكول نحطها صافي وسطها باش ما نغلطش. z moins 1 sur z moins 4i. تي زاد هذيك نتاعي هذه. قال لي هي x plus y. باش نكتبها x plus y هذه البتي زاد. sur moins 1 صحيح كما يلزمنيش ننساها. هذيك الزاد و moins 1. l'autre x plus y moins 4i. هو شي يحب الفورمال الجبريك. دونك شنو نجي نعمل في الكريتور هذه؟ أول حاجة باش نكتب بارتي ريال وحدها وبارتي إيماجينير وحدها. معناتها في النوميناتور وفي الدينوميناتور نقصد. هذا x moins 1 plus y. l'autre عندي x بارتي ريال فما برك ونحط ال i en facteur. تقعد لي y moins 4. باهي. بعد شو يلزمني نعمل؟ الفورمولا الجبريك ولا الاي هذيا يلزمني نحيها. دونك شنو ترسيني نعمل؟ باش نضرب في الكونجوغي نتاع اللوطاني هذايا شفتوش؟ باش نضرب في الكونجوغي نتاعو. الكونجوغي شنو؟ بارتي ريال هاو كي اكس. بارتي ايماجينير هذيا باش نبدل الموا. نبدا موا اي يغريك موان 4. هذا اللي باش نضرب فيه. وينش نضرب فيه؟ في الدينوميناتور وفي النوميناتور. x moins y moins 4. معناتها هاكا ضربت في الكونجوغي نتاع اللوطاني. باهي.
ايجال. حط الكوسيون كبير السايك نتاعي. باش نبدا بالدينوميناتور هذايا. هذايا تخش عليه عدد ضربته في الكونجوغي نتاعو. عدده كي نضرب في الكونجوغي نتاعو اش يعطيني؟ تعطيني بارتي ريال او كاري بلس بارتي ايماجينير اللي هي y موان 4 او كاري. باهي. والنوميناتور هذايا الفوقاني باش نعمل ديفلوبمون. باش نعمل x موان 1 فوا x. نكتب الاكس قبل خاطر عدد وحده. x فوا x موان 1. بعد x moins 1 fois moins y moins 4. x moins 1 fois moins y moins 4 نبدأ بك i. moins i x moins 1 fois y moins 4. بعد باش نعمل y fois x plus i yx ولا xy كيف كيف. بعد عندي y fois moins y moins 4. باش نعمل i fois i تعطيني moins 1 وعندي moins donc je dois aller plus. بعد شو يقعد y fois y moins 4. y fois y moins 4. وين مشيت الموان 4؟ استنى لازم نركحوا الإكران. سامحوني دقيقة. ساكر بارونتيز ما خلصتش كملت. به بعد ايجال باش نبدا من هنا. البارتي ريال اللي ما فيهمش الاي هذا اكس فوا اكس موان 1 وفما هذا y فوا y موان 4. يعني باش نكتبهم هنا x فوا x موان 1 و y فوا y موان 4. هذه هي البارتي ريال sur x carré plus y moins 4 le tout au carré. هذه هي البارتي ريال اللي ما فيهاش الاي نقصد. باهي. وهذوما نعطي لكم افيك نوت كولور. هذا وهذا هاكم كله فيهم الاي. باش نحط اي اون فاكتور. باش نكتبها نرجع للسطر ونكتبها بلس اي. هذا الدينوميناتور نتاعي x كاري بلس y موان 4 او كاري. الدينوميناتور الفوق ش عندي موان x موان 1 فوا y موان 4 وهنا بلس x y. ما تنساوش الموان هذه خاطر حطيت اي اون فاكتور دونك الموان هذه مش تقعد قدام لي بارونتيز. باهي. باش نحاول نكملها هنا. هاي مش مشكل. هذه هي بارتي ريال باش نعمل ديفلوبمون هذا هنا. وحتى في البارتي ايماجينير باش نعمل ديفلوبمون x فوا x تعطيني x كاري x فوا موان 1 موان x y فوا y كاري y فوا موان 4 موان 4 y. الدينوميناتور ما تبدلش x كاري بلس y موان 4 لو تو كاري. باهي. ده بارتي ريال. بارتي ايماجينير تو عندي x فوا y وما تنساش عندي موان البرانية. نسيت الاي هنا دونك تعطيني موان زيكس y x فوا موان 4 موان 4x بالموان تولي بلس 4x. moins 1 fois y moins y avec le moins je suis plus y. moins 1 fois moins 4 تعطيني plus 4 بالموان je ترجع moins 4 وعندي البلس xy هذا ما نساوهمش sur x carré plus y moins 4 au carré. في البارتي الثانية هذه عندي moins xy و plus xy. هذه بريسك لا فورم الجبريك. كل شيء إليه سامبليفيé أموره واضحة. نورمالمون لازم يكون سي بون.
Ben, la dernière question في l'exercice هذا هذه بالعين الفورمة الجبريك بتاع الجران زيت. هذا الجران زيت مش خليها قدامي. علاش؟ على خاطر الكيستيون بي جينيرالمون تكون تابعة للكيستيون اللي قبل. جينيرالمون قلت مش ديما معناتها. باهي الكيستيون الأخرانية قالك quel est l'ensemble des points M tel que grand Z est réel. grand Z est réel. grand Z شكون واحد؟ نرجع الفورمة الجبريك نتاعو. هذا الجران زد وقتاش يبدا ريال؟ نورمالمون وقت اللي هالبارتي هذه ليماجينير نتاعو ايكال زيرو. باش نكتبها كيستيون بي. جران زد اي ريال سي سولمون سي ليماجينير نتاعو ايكال زيرو. معناتها يعني باش نقل هذه ليكواسيون هذه 4x plus y moins 4 sur x carré plus y moins 4 le tout carré égale à 0. باهي هاي سيدي وقتاش هذيك ا سور بي وقتاش يقال زيرو؟ نورمالمون يلزم الفوقانية 4 اكس بلس يكريك موان 4 يقال زيرو. اي ما تنساوش حاجة هنا الدينوميناتور هذا اللي هو اكس كاري بلس يكريك موان 4 او كاري يفو كي سوا ديفيرون زيرو ميلزموش يكون صفر. باهي عندي معناتها حاجتين باش نخدمهم. الثانية هذه اللي هي فيها شوية خدمة. عندي لا فورم ا او كاري بلس بي او كاري ديفيرون زيرو. ما مش نعملها ايكال زيرو انا باش نطلعها الساعيك. طلعها وقتاش ايكال زيرو وبعد اللي مش نلقاه باش نحيه من الانسومبل الاولاني كان موجود في الانسومبل الاولاني. نرجع ليه كومون ريزودر ا كاري بلس بي كاري ايكال زيرو معناتها اكس كاري ايكال زيرو اي اون ميم طون y موان 4 او كاري ايكال زيرو. خاطر عندي نعاود نقول لكم ا كاري بلس بي كاري يبداو زوز الصوم نتاعهم ايكال زيرو. معناتها الاولانيه والثانيه لازم يكونوا صفر فرد وقت. ده اكس كاري ايكال زيرو تعطيني اكس ايكال زيرو ناحيه عمليه الراسين اي y موان 4 كاري ايكال زيرو معناتها y موان 4 ايكال زيرو معناتها y ايكال 4. معناتها هنا باش نلقى لو بوان هذايا اللي هو دو كوردوني 04. كانت تحب تحكي على كوردوني ولا كانت تحب تكتبه سو فورم دا فيكس نسميوه دي البوان. كانت تحب تكتب الفيكس دو دي زد دي هو 0 بلس 4 اي معناتها 4 اي. كانت تحب تكتبها بالكومبلكس. باهي يلزمني نمشي نثبت في البوان هذايا اللي هو 04 اسكي لابارتيان للانسومبل الاولاني. الانسومبل الاولاني ما نساوش حاجه لا فورم ا اكس بلس بي يكريك بلس سي ايكال 0 معناتها هذه نورمالمون باش تطلع اون دروات. باش نجي نعمل نمشي نعوض هاك الاكس واليكريك اللي خيتهم. باش نعوض الاكس 4 فوا 0 بلس اليكريك اللي هي 4 موان 4 واش نلقى 0 4 موان 4 0 معناتها ايكال 0 معناتها لو بوان دي هذاك il appartient à cette droite. أو نسميها الدروات هذه نسميها دلتا 4x plus y moins 4 égale 0. دونك لونسومبل بوان ام هو شنو؟ هي الدروات هذه صف البوان اللي سميتو هذاك دي. خاطر الدي كان باش ناخذها باش تولي الدينوميناتور زيرو ما يلزمش الدينوميناتور يكون زيرو. هذايا اكزرسيس كي تريت شويه افيكس وشويه طلع بارالوجرام وفرد مره خدم شويه انسومبل دو بوان خاطر من اهم الحاجات هما لي زونسومبل دو بوان. باهي كمل سيدي هذايا اكزرسيس. باهي l'exercice numéro 3 je pense exercice pur l'ensemble des points.
باهي. يا سيدي خلينا نعمل جوست شوية كومبليمون دو كور. باهي باش تاخد روبير يا سيدي. هذايا بوان ام اللي هو ده فيكس اكس بلس يكغيك ولا دو كوردوني اكس يكغيك. احنا حكينا على الموديول تاع زد. هو شنو هو؟ راسين دي اكس كاري بلس يكغيك كاري. وهذا البوان او. باهي الديستانس هذيك كيفاش نحسبها؟ الديستانس هذيك حسب اللي شفناها قبل هي شنية؟ راسين دو اكس كاري بلس يكغيك كاري. معناتها ريالمون الموديول شي يمثل؟ تمثل الديستانس. الموديول ما تنساش هذه القاعدة الجبريك وجيومتريكمون يمثل الديستانس. دو سو فيت كو شنجيو نعملو؟ عندنا دي كيلكو كونسيكونس. كي نحب نحسب الديستانس ا بي dans un repère orthonormé يلزمني نعمل الموديول de ZB moins ZA. C'est bon. باهي هذه تري كابيتال. يا سيدي باهي باش نبداو في l'exercice 3. باهي شقال هنا dans le plan complexe P rapporté un repère orthonormé OUV soit Z اللي هو Z plus 1 sur Z moins I avec Z X plus Y. X, Y, ce sont des réels. La première question, déterminer l'ensemble des points M, image de petit z, tel que le grand Z égale à 1. حب le grand Z هذايا module plutôt égale à 1. هذه هي الكيستيون الأولى. c'est le module تاع grand Z. نحبو égale à 1. باهي grand Z شكون هي petit z plus 1 sur Z moins I au module égale à 1. وهنا بويسك كاتب لي بتي زد égale à x plus y تhéoriquement باش تعوض بتي زد x plus y plus 1 sur x moins i سامحوني x plus y moins i égale à 1. باش نقسم لي موديول على بعض وفرض مرة باش نحط بارتي ريال وحدها وبارتي ايماجينير وحدها. x plus 1 plus y هذه هي البارتي ريال والأخرى x plus i facteur de y moins 1 égale à 1. باهي مو عندي a sur b égale à 1 اش معناتها؟ معناتها x plus 1 plus y au module égale x plus i facteur de y moins 1. بعد شنو نحسب لي موديول؟ كيفاش نحسب لي موديول؟ بارتي ريال au carré plus au carré plutôt plus partie imaginaire au carré الرصين متاعهم égal رصين partie réelle au carré plus partie imaginaire au carré. أنا باش نعمل حاجة باش نربح سطر. عندي هنا رصين وهنا عندي رصين كيش نعملهم بعد بيسونس 2 الرصين هذه والرصين هذه مش نحهم هذا ديريكتومون نربح بهم سطر. وبعد نرجع نعمل ديفلوبمون x carré plus 2x plus 1
هذا ديفلوبمون تاع هذا، وهذا y كاري إيكال x كاري، وهنا ديفلوبمون y كاري موان 2y بلس 1. وبعد الدوزيام مومبر هذايا كلشي نجيبو بروميي مومبر، تولي x كاري بلس 2x بلس 1 بلس y كاري موان x كاري موان y كاري بلس 2y moins 1 égale 0. Ouais, نبدأ جو simplifie. X carré moins x carré. Y carré moins y carré plus 1 moins 1. شقعدت لي 2x plus 2y égale 0. 2x plus 2y égale 0. كانت حاب نعمل simplification لل 2 باش تقعد لي x plus y égale 0. ما تنساش l'ensemble هذا خدمته ce qu'on appelle la méthode algébrique. فما une autre méthode جيومتريك تhéoriquement ان شاء الله نشوفوها في سيونس واحدة أخرى. هذيك الميثود جيومتريك، والميثود جيومتريك تhéoriquement يعطيها لي بطريقة أخرى، مرة أخرى نشوفوها. أما هنا بيسك عطيني إي زد إيكال إكس بلس إيكغيك، دونك انتويتيفمون باش تعوض الزد بالإكس بلس إيكغيك. هذه هي الأنسومبل الأولاني. ما قلتش هذه شنو هي الإكواسيون تاع شنو هذه؟ إكس بلس إيكغيك إيكال زيرو، سي اون دروات، معرفتش نسميها دلتا برا. سي بون. باهي. كيستيون الثانية قالك on déduire ردوا بالكم l'ensemble des points M image de Z tel que le module de petit z plus 1 sur le module de Z de moins I égale à 1. أنا اش عملت في الكيستيون الأولى؟ عملت الموديول دو grand Z اللي هو 1 قينا M appartient à cette droite delta. هذه هنا هذه هي الإيكواسيون تاعها x plus x plus y égale 0. باهي نرجع على الانسومبل نتاعي هو الثاني شي حب الموديول de z bar plus 1 sur le module z moins i égale à 1. باهي باش نقسم كالعادة لي موديول z bar moins 1 sur module de z moins i égale à 1. باهي هنا جبتوهاش هذيا conjugué de z باش نعمل z moins 1 كل بار sur module de z moins i égale à 1. باهي باش نعطي له ماركة صغيرة باش نستعملها هنا. كي تعمل conjugué de z مش conjugué سامحت، الموديول de z والموديول نتاع z بار قد بعضهم، دونك باش نستعمل البروتيتي هذيا باش نستعملها هنا. باش تولي لي هذيا module de z moins 1 bar تعطيني الموديول de z moins 1 sur module de z moins i égale à 1. هذيك نرجع الكل موديول على الكل تولي لي module de z moins 1 sur z moins i égale à 1. مش هذه هي بيتا grand z égale à 1 معناتها حتى في الانسومبل الثاني m appartient delta. خلينا نقول لكم راني استعملت هذه تري امبورطون موديول دو زد ايكال موديول دو كونجوغي دو زد، وبديت بهذه جوست قسمت لي موديول وبعد فما واحد منهم خديت الموديول دو كونجوغي. الموديول دو كونجوغي يعطيني الموديول دو سو نومبر كومبلكس. باهي
بعد قال لك exprimer la troisième question la partie réelle et la partie imaginaire de Z en fonction de X et Y. Donc, troisièmement, grand Z شكوني هي Z plus 1 sur Z moins I. Z قلنا X plus Y. X plus Y plus 1 sur X plus Y moins I. كالعادة نحاول نحط البارتي ريال وحدها أو هذه X plus 1 واش نحط entre parenthèses plus Y اللوطانية X سامحني عملت غلطة صغيرة هذه مش مي سي I باهي حط I en فاكتور اللوطة تعطيني I فاكتور دي Y موان 1 باهي بعد شنو باش نعمل نحب بارتي ريال وبارتي ايماجينير الاي هذا مقلقني باش نعمل كيما عملنا من قبيلك غنوريك فاش باش نضرب في الكونجوغي نتاعو on va multiplier par x moins i facteur de y moins 1 في الدينوميناتور وفي النوميناتور x moins i facteur de y moins 1 باهي الدينوميناتور تو partie réelle au carré, x carré, plus partie imaginaire au carré, y moins 1 au carré. Le nominateur, x plus 1 fois x. X fois x plus 1. X plus 1 fois moins i, y moins 1. Donc on dit moins i, x plus 1 fois y moins 1. Bat, y fois x plus i, xy. Bat. La dernière partie peut-être étant comme elle a mis. عندي i y fois moins i y moins 1 i fois moins i fois i تعطيني moins 1 بالموان شو اللي بلس وبعد y fois y moins 1 y fois y moins 1 باه باش نبدا من هنا باش نجم ناخذ نكمل ايجال هذه نقصد بها الجرون زيت مازلت الريال اللي ما فيش الاي x fois x plus 1 on développe x carré plus x بعد عندي هذه البارتي زادة ريال y fois y moins 1 on développe y fois y carré y fois moins 1 moins y هذا النومبر ريال معناتها اللي ما فيهمش الاي اللي فيهم الاي واش نحط اي اون فاكتور اش يقعد لي موان x plus 1 fois y moins 1 هذوما avec le moins وهذايا بلس اكس y يشبه شويه اللي عملناه من قبيل كرا x كاري بلس لوطا y moins 1 au carré هاي ستي باش نقسم بارتي ريال وحدها بارتي ايماجينير وحدها x كاري بلس x بلس y كاري moins y هذه هي البارتي ريال sur x carré plus y moins 1 le tout carré باه وهذه تو نعمل ديفلوبمون xy بالموان moins xy x fois moins 1 moins x بالموان تولي plus x et 1 fois y بالموان تولي moins y 1 fois moins 1 moins 1 بالموان تولي plus 1 وعندي هذه plus xy sur le même dénominateur x carré plus y moins 1 au carré هذه لو فيهم كيما مقبيلك هذوما سامبليفينا بهم ده مش قال لي هو سامحني اكس بي بين بارتي ريال معناتها الريال
الريال. الريال 2 secondes. نشوفو. الريال به. الريال دو جران زد هو اكس كاري بلس اكس بلس y كاري moins y sur x carré plus y moins 1 au carré. والإيماجينير هو هذا البارتي هذه x moins y plus 1 sur x carré plus y moins 1 au carré. هذه الكيستيون 3. في الاخر كتبت شنو هي الريال وشنو هي الايماجينير. به. الكيستيون اللي بعدها قال لي déterminer l'ensemble des points M image petit z tel que grand Z soit réel. بس كيما كيستيون خدمناها مقبيلك. وقتاش grand Z est réel؟ قلنا وقت اللي بارتي ايماجينير متاعو يقال زيرو. بارتي ايماجينير معناتها هذه الثانية، معناتها x moins y plus 1 sur x carré plus y moins 1 au carré égale 0. معناتها x moins y plus 1 égale 0. هذه l'équation cartésienne d'une droite. Et يلزم الدينوميناتور x carré plus y moins 1 au carré différent 0. هذه الثانية خدمناها كيما مقبيلك. مشتقة باش نشوف لي فالور وقتاش يقال 0. مشتقة x au carré égale 0. معناتها x égale 0. Et y moins 1 au carré égale 0. معناتها y moins 1 égale 0. معناتها y égale 1. معناتها لو بوان اللي حشنا بيه 0 1 يلزمنا نحيوه. لو بوان هذا نسميه par exemple A exemple. طيب جوست في الاكزرسيس ما عندناش بوان A. هكا هو دونك سميتو بوان A. باهي. بعد نثبت البوان A اسكي لابارتيان à cette droite. كي نعوض x بالزيرو y بالان شنق 0 moins 1 plus 1 c'est bien égal 0. Donc le point A appartient à cette droite. D'où le point M appartient à cette droite سميها دلتا ولا دلتا بريم. دلتا بريم يطولي نسميه دلتا قبل. Sauf le point A. هذايا l'ensemble باش تبدا grand Z est réel. باهي. بعد question 5 تشبه question 4. اما شنو هو جوست الفرق يحب grand Z est imaginaire. نرجع لها. 5e question. Cinquième question. اش قلنا احنا grand Z
Je veux qu'il soit imaginaire. Imaginaire, فما شكون يعطي النوتاسيون متاعها اي ار. هذا ايش معناتها imaginaire؟ باهي، كرون زاد est imaginaire. شكون كرون زاد؟ مش طلعنا الفورمولا الجبريك متاعها، معناتها راهي البارتي ريال. ريال دو كرون زاد ايكال زيرو. الريال شكونو؟ هاو هذا الريال. x كاري بلس x بلس y كاري موان y. نعاود نقلها هنا. x كاري بلس x بلس y كاري موان y sur x كاري بلس y موان 1 le tout كاري يلزم يكون يقال زيرو. هذا هي البارتي ريال. باهي باش تخدمها تو كيما مقبيلك بريسك. باش تعطيني x كاري بلس x بلس y كاري موان y يقال زيرو. اي الثانية هذه لازم تكون ديفيرونت زيرو. باهي عندي حاجتين هنا. الثانية هذه x كاري بلس y موان 1 كاري باش تعملها يقال زيرو. مو عملناها مقبيلك، لقينا x يقال زيرو et y يقال ا. معناتها قلنا لو بوان ا دو كوردوني زيرو 1. كان تحب تحكي عليه كوردوني، كان تحب تحكي عليه افيكس يولي زد ا يقال اي. باهي بالنسبة للانسومبل الاولاني هذا اللي حاجتي بيه انا. x كاري بلس x بلس y كاري موان 2y يقال زيرو. هذه يا سيدي من سيدي سي ليكواسيون كارتيزيان دان سيركل. ما ليكواسيون كارتيزيان دان سيركل لازمني نطلع فريمون ليكواسيون نتاعها. نذكر حاجة بسيطة هنا. ليكواسيون كارتيزيان دان سيركل كيفاش نطلعها؟ هي x موان x زيرو au carré plus y moins y زيرو au carré égale à r carré. هذه شنو هي؟ ليكواسيون دان سيركل. السونتر كوردوني x0 y0 هذا السونتر، والريون هو هذا واضح r. باهي شحال نظهر هنا؟ انا عندي لي دو نومبر هذوما x كاري بلس x نخش عليه ان ديبي دان برودوي روماركابل. كيفاش نعرفو انا؟ هذا x نقصد به الا هنا. هذايا الاكس الثاني معناتها الاكس كاري هو الا كاري معناتها نقصد. هذا الاكس هو 2 ا بي. دونك شو لازمني نعمل؟ الكوفيسيون اللي قدام الاكس ناخذ شطرو بلس صرنا بلس لا موitié de ce coefficient تعطيني 1 demi au carré. تراجع نحسبها ونعاود نحسبها لك. x بلس 1 demi au carré شتعطي x au carré مريكل بلس 2 fois x fois 1 demi 2 fois x fois 1 demi تعطيني x بلس لو بي او كاري هو 1 demi au carré. ما عنديش موجود هنا. دونك شو لازمني نعمل؟ لازمني نطرح 1 demi au carré باش تبدا ليكواسيون اكيليبري. الثانية بريسك نفس الحكاية، نقولوا بالأخرى نخرجوا الفورم كانونيك احنا. هذا إيكغيك هذه موان، دونك هذه موان لازمني ناخذ شطر 2 اللي هو 1 au carré. نحسب روحي نعمل في ديفلوبمون y كاري موان 2 فوا y فوا 1 موان 2y بلس 1 au carré. ما عنديش 1 au carré دونك لازمني نطرح. باش تعطيني x بلس 1 demi au carré y moins 1 au carré égal هذوما الأعداد هذم هذا وهذا باش نحسبهم ونجيبهم دوزيام مومبر. 1 demi au carré تعطيني 1 كار و 1 au carré تعطيني 1 1 بلس 1 كار تعطيني 5 كار. 5 كار نحب نكتبها r puissance 2 دونك نورمالمون باش نعمل لها الراسين نتاعها puissance 2. racine de 5 sur 2 كله carré. C'est-à-dire
que M appartient à cet ensemble, il est au cercle de centre moins 1 demi 1 ou des rayons racine de 5 sur 2. أما حاجة بالك لازمنا نثبتوا فيها. Est-ce que le point A هذا appartient à ce cercle؟ نجي نثبت. لازمنيش نيجليجي l'information هذه. ترى نجي نثبت. نعمل 0 plus 1 demi au carré plus l'y هي 1. 1 moins 1 au carré. À quoi égal? 0 plus 1 demi, 1 demi. 1 demi au carré تعطيني 1 quart. باهي 1 moins 1 0. 0 au carré تعطيني 0. تعطيني 1 quart. Est-ce que c'est égal à 5 quarts? Non, c'est pas égal à 5 quarts. Donc le A n'appartient pas à ce cercle. Donc le point M appartient le cercle اللي هي l'équation نتاعو هذيك اللي طلعناها الكارتيزيenne x plus 1 demi au carré plus y moins 1 au carré égale à racine de 5 sur 2. كان تحب juste tu précises le centre par exemple ناخذ i de coordonnées moins 1 demi 1 والrayon égale à racine de 5 sur 2. Bon, j'espère عجبتكم. Bon, هذوما exercices ما تنساوش c'était des exercices de démarrage. خاطر بعد فما d'autres exercices autres typiques إن شاء الله بقدرة ربي نعملوهم une autre séance. فماشي des questions ولا c'est bon? Oui يا نورهان حطيت point d'interrogation شو معناتها ما فهمتش. Oui. Ah, et pas de quoi, merci Nurhan.